الساعة 9:52 مدينة عرعر 28/7/1442 للهجرة. الغبار قوي، رياح قوية. يا اخوان الصباح في عرعر. هذه يا ساتر الدنيا انعدمت. شوف الرايه شفتها في حياتي. ما شاء الله. كم سنه كابتن طيران انت؟ اخر مره شفت حاجه كانت شبه كده 1982. انت كم سنه طيران؟ من سنه 79. يا ساتر اول مره اشوف حاجه زي كده. هذا الان الرؤيه الرايه معدومه الرايه. تتصور كمان.